السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في الفيديو الثاني اللي غادي نصور. الفيديو الثاني ندوي بعد على الفيديو الاول. شكرا بزاف الناس اللي داروا جيم، بالناس اللي بارطاجاو واللي داروا لي زابوني. صراحه والله ما كنت متوقع منكم، يعني الناس اللي قرابين اليوم واللي تقريبا اغلبيه داروا ابوني، واغلبيه دارهم اللي داروا جيم وبارطاجاو البوست اللي لحت في الفيسبوك. شكرا لكم بزاف وكنشكركم بزاف. اللي وقع ليا دابا البلان اللي وقع ليا، ريكورديت الفيديو تاني، ريكورديتو كامل وقديت لي ميور وقديت يا ربي لي بورط ولي فونيتر، وكنت فاجئ ان ما ريكورديت والو حتى كملت الخدمه. خاصني نعاود عاوتاني عاودت من الاول، رجعت لي ميور بلاصتهم، رجعت كلشي بلايصو، نبداو عاوتاني من الاول على بركة الله. قبل ما نبداو ديروا ابوني خوت، تهلاو فيا، ديروا ابوني ديروا ابوني وجيم وكومونطيو اللي خاصاتو شي حاجه وما فهمهاش يكومونطي على بركة الله. نبداو بلي بورطو من الاولين. هنا لي كالك راه كريت لي كالك، يعني ديجا كريتهم، بركت على هادي و درت نوفو كالك. كندير نوفو كالك، كنكتب السميه ديال الكالك كندير اوكي. نبداو بلي بورطو من الاولين، نديرو بلايص ديال لي بورط، مثل بدا نديرو لي ميور ونجيو لهنا ونفتح. نبداو عندنا اول بورط هنا هو ديال الباب، نجي هنا غيكون عندنا واحد الشومبر، غيكون عندنا باب هنا، غنديرو نديكالي بواحد 100 سنتيم، فوالا، وغنديرو اجيستي باش نحيدو هاد الخطوطة هادو. غيكون عندنا باب عاوتاني هنايا، غنديرو بحال هكا ونديرو ديكالي 100 سنتيم، ونديرو اجيستي ونحيدو. فوالا، عندنا هنا واحد لوكور، يعني لوكور ضروري غنديرو فيه واحد باب للشومبر. مثلا كور ديال السفلي هذا بغيت تحط فيه شي حاجه، بغيت دير شحال من حوايج، نديرو 80 سنتيم ونديرو ديكالي ونديرو اجيستي، ديكالي اجيستي. فوالا، نجيو هنا عاوتاني بالنسبه للكوزيني غنديرو باب ديال 80 وغنديرو ديكالي 80. فوالا، من هنا ومن هنا غندير هنا اجيستي، وغنجيو هنا تاني نديرو باب ديال الكاج ديسكالي. كاج ديسكالي هما دوك البيوت اللي كيكونو تحت الدروج، يعني نستغلو نقدرو نديرو فيهم بلاص ديال الخزين، تقدر اغلبيه اللي كيديرو فيهم طواليطات ليفيسير على قلت لابر. وغنديرو ديكالي 80 ونديرو عليه 70. فوالا، ونديرو اجيستي. عندنا هنا باب ديال الصالون، باب ديال الصالون تكون اوفيرت، يعني تكون مفتوح، ما نحتاجوش نديرو فيه لا كادر لا والو، يعني غنديرو تقريبا شي مترو و50 على متر، 3 مترو في 3 مترو في العرض. فوالا، غنحيدو الخط الوسطاني وغنديرو اجيسي. فوالا، كملنا، باقي لنا باب حكا هنا ديال البرا ديال الدروج ديال الاسكالي هكا، ونديرو نحيدو هاد الخط ماذا نديرو به ونديرو اجيستي. فوالا، حنا كملنا بالنسبه لي بورت ديالنا، كملناهم. عندنا هنا بلوك، كرينا واحد البلوك ديال البورت هو واجد، نديرو ليه بحال هكا. بالنسبه للبورت كيفاش ترسمو، كيفاش تكري بلوك، انا نشرحو دابا. مثلا هنا بار اكزومبل عندنا هاد الباب هذا، غنديرو ليه باش نحولو الكارت ديالنا نديرو بورت،
ونديرو هادي ونديرو بحال هكا. قدو الكادر الاول فيه 5 على 5 على 5، يعني 5 خارجة 5 هابطة و5 خارجة و5 هابطة. نديرو هكا وغنديرو واحد اللين اللي غيكون ما بين هذا وهذا بحال هكا باش نديرو السيميتري. ناخدو هذا وغنديرو ميروار وغنختارو واحد النقطة غادي محور التماثل. فوالا وغنديرو نو، يعني ميحيدش ليا ليليمون اللي قبل بلا ميحيدو. هنا مزيان. غنجي نديرو واحد الدائرة ولا ارك، المهم اغلبية انا كنخدمها بالدائرة، وكنديرو لين طالع لهنا، لين خارجة ب5 سهل مزيان. نديرو اجستي، نحيدو هاد شوية من هنا ونقربو هنا كاين صافي، ونحيدو هادشي اللي بقى. فوالا حنا كرينا واحد الباب، نديروه دابا بلوك. غنمشيو لهنا لهنا، هي كري بلوك، غنسيليكسيونيو بعدا لوبجي. هذا هو لوبجي ديالنا. كنديرو اسباس، نسيليكسيونيو بوين ديال الاساس، يعني بوين روفير، كنديرو السمية ديالو بورت مثلا ديال 100، كندير اوكي صافي. ها ولا عندنا بورت ديال 100. غنديرو هذا ونكمل البيبان الاخرين. نديرو هذا سوا، نديرو وندير نو. نجي لهنا تاني باب ديال 80، غنديرو انسيري بورت. غنشرح لكم ديك ليليمون تاني ديال اليني. نختارو لوبجي وكنديرو اليني، كنختارو النقطة فين غتمشي، وهاد النقطة غتمشي لهنا، كنديرو اسباس، كنديرو يس، يعني حول ليا داك لوبجي من ديك لافورم للفورم الصغيرة، يعني كانت كبيرة ولات صغيرة، فيها 110 هنا غتولي فيها غير 80. يس. عندنا الباب مغلوق، خصنا هذا تجي هنا، ماشي مشكل. نديرو هكا، نديرو مرايا ونقلبوه ونديرو نو، منحيدوش اللي قبل، يعني نديرو ماشي مشكل. نديرو هكا فوالا. حنا وصلنا داكشي الباب. هنا عندنا الباب ديال شو ديال الباب ديال 80. فوالا عندنا هاد الباب هذا تاني ديال 80. غنديرو تا هو غير كوبي بلا ما نعاودو الخدمة، غنجيو لهنا ونحطوه هنا. فوالا وغادي نديرو هكا ونديرو ميروار. فوالا نو بلا ما نحيدو اللي قبل. هنا عاوتاني عندنا ديال 80، دونك غنجيبو غير هذا وغنديرو ليه كوبي هنا، وغنديرو غير الدائرة غير الغوطاسيون ونكوبيو. عندنا الباب ديال 70، نحولو غير ديال 70. هذا ديال 80. المهم غنديرو اليني ونختارو جوج نقاط اللي غيمشيو ليهم، بحال دابا نمشيو هذا الاول هنا، والثاني هذا لهنا، ونديرو اسباس. هنا غيقولك بلاتي ما اختاريناش النقطة الثانية، وغنديرو اسباس غيقولك واش غادي نديرو نصغر ولا لا. غنديرو صغر صافي. فوالا
انا كملنا البيبان، باقي لنا واحد الباب هنا. ونديرو لها مروح، وغنديرو كملنا دابا البيبان، كملنا البيبان. دابا نشوفو واش راجع لي فينيتر. بدلو كارك، ونديرو كا ديكاري 80. عندنا هنا شرم تاني في الفصل البرانسيبال، غنديرو تا هي فيها 80. لا السوري عندها تعكسات معرفش علاش. اسباس تاني، وغنديرو غير كوبي كولي لهادي، نديرو كوبي فوالا نتفاهم. بالنسبة للفونيتر عندنا هي واجدة، يعني غادي نحطوها هنا بحال هكا، ونشدو تا هي ونكوبيوها للفوق. يعني غنديرو مثلا بحال هكا، ونديرو نو منحيدوش لي قبل باش نشدو هادي تا هي، نديرو لا روطاسيون. لا سوري تعكسات، ها هو واش صار مزيان. بقا لنا هادو ديال برا، غنديرو ان سيري، لا سوري معرفت مالا تعكسات. غنديرو ميروار لهادي، ونديرو يس حيد داك اللي قبل. فوالا غنديرو دابا كوبي. علينا دابا قدينا لي فونيتر وقدينا لي بورت، قدينا كلشي حتى لهنا مزيان. دونك ها لي فونيتر خدنا، لي بورت كلشي كاين. باش انا سالات الحلقه خوتي، نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله باش نوريكم حاجه اخرى. بيس.